ايابا هسه ما شيش كباب. اخ ميت من الجوع. شلون بيه؟ اخ نعم لا لا هذول ذكرني بيهم والله، متت صار بي جرب من وراه. هذا مو عباس عضلة نفسيته؟ اي قام ياكل كباب اللي يدب بعضلاته. خلي يبني واحنا نفلش. يلا هذا عباس عضلة. ميت هلا عيوني. هاي شني؟ تشتغلين ها؟ اي والله شو تسوي بعد؟ الحمد لله والشكر. ايش عندكم اكل؟ كل شيء عندنا، تكه كباب معلاق نفرين. ليش نفر كباب؟ نفر ب6. والنبي ايش؟ بلاش لك خاتم انا بلف. اي عافية. شوف الربع شيء. بعد اخوي شو عندك تكه؟ تكه موجودة. ليش؟ 6000. ليش؟ بلف لك خاتم. عافية حبيبي غالي. معلاق اكو؟ معلاق اكو. لا صدق والله اكو. بيش؟ بلاش لك. بلاش؟ ايه. ليش بلاش؟ ما هسه قلنا بفلوس ما رضيت. يلا جيب كشف احبك كشف. يلا لا احنا قاعدين بتيجي طاولة عود هم متاخر. مو متاخر. لك قشمر ولك عباس عبد الله ما ادري فضله. ايه حبيبي قول استاذ. مقبلات ليش؟ مقبلات. يلا ولك تعال عبد الله تعال. لك مو ادري احب الحمص بطحينه؟ إيه؟ ليش ما بزود لي؟ هسه اجيب لك جدر حمص بطحينه. جيبه يلا. هسه اجيب يلا. ولك عضلة خنيف. هسه تعال تعال. وين الماي؟ لا هسه اجيب لك ماي. لك ماي بسرعة. السلام عليكم. حبيبي كاتب شلونك؟ الله يسلمك كابتن. اخبارك؟ شلونك؟ شلونك زين؟ ميت هلا انا وسهلا. ما كنا بالقاعه. اي والله كابتن بعد ما اجي. ها خير؟ كابتن ذاك يوم بسطوني وبعد بطلت قاعة. منو بسطك؟ جماعة والله كابتن بالشارع موتوني موت خاوه ياخذون ما هم طبوا ذاك يوم ياكلون كباب. امشي امشي يلا. نروح يعني؟ بسطونهم؟ امشي امشي. شايف كابتن؟ منك منك. وين كابتن؟ وين؟ هذا كابتن. السلام عليكم. هذا وعليكم. طقاني وخذ القميص مالته، هذا body اشتريناه انا مال الحديد. مال القاعة؟ مال القاعة هو خذه. شلون ال body مالته حبيبي؟ امتى هاي؟ ها؟ اقعد اقعد زع قميصك. والله حبيبي زع قميصك. سبح مو؟ لا ما اسبح. انزع. انزع. لابس سلوك. جاي اشبح. ايش؟ اقعد اقعد اقعد. ايوه كابتن. ذاك الثاني كابتن. استنى شوية. صار. السلام عليكم. عليكم السلام. كابتن هذا اخذ سويتش الدراجة، خلونا نمشي مشي. مال ما تهي. وين السويتش حبيبي؟ وين السويتش؟ وين السويتش؟ تعال تعال جيبها انتم الشغل جيبها. يلا جيبها. ايوه كابتن ايوه كابتن. اقعد اقعد. ايش؟ يلا وين ابو خضور وين حبيبي؟ كابتن هذا هو هذا راس الحياة كابتن. ايش بيه هذا؟ ثوبك ابو دنقل تفضل حبيبي. هذا خرب شعري. انت منك شعرك؟ كان عندي هسه بس انها صارت. من الدمغات. خربت شعره؟ هو ما عنده شعر. ها؟ ما عنده شعر. صديق لو شقي؟ لا صديق. والله عبالي شقي لو المهم لما رجع جديد. ايه كابتن هذا صراحة لوكي، خذ لك بعد واحد كابتن. باقي لك بعد اللي جايبهم على سنة يمكن شقي. لا انت مو طقتهم بسطتون انا واخوي ليش مو شقي. اي حبيبي. يسرى لو يمني. لا يسرى. عبالي يمني. والله ملامح وجهك، يلا جر من حركني حركني كابتن حركني. لا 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 وهسه وهسه ايه وهسه ماكو بسطونه بعد؟ لا ما بصك.